اي اصدقائي، هسه نكمل وياكم الطريقه التكمله. بعد ما كملنا الصينيه شوفتكم المقادير. جدر جرانيت هذا لا تستعملوه للدهينه، ما يصير. ليش؟ لان هاي راح نشتغلها على الطباخ عجينه حاره. ما راح اخلي جدر الجرانيت وراح ابدي اضرب بالبلوندر بايدي، راح الجدر يتاذى، يعني حرامات راح اخرب الجدر. فيراد لها جدر عندكم قديم ما تريدوه، يعني جدر ثقيل على مود يتحمل العجينه حاره وما يتجع، مو جدر خفيف يلجعها، لا جدر ثقيل يعني يكون ما تريدوا. مو تخربون جدر وذبوها براسي، ها خربنا جدر من وراك. خلي الجدر على نار متوسطه، النار متوسطه، لا عالي ولا ناصي، نار وسط. اول شي نجيب كاسه الزيت نحطها، زيت نباتي. نجيب السكر الشكر نخليه، قلنا واحدة زيت واثنين ونص شكر، هذني اثنين ونص. ونخليه الحليب. هسه خلينا الزيت والشكر والحليب نخليه سوا. بقى عندنا الطحين هسه نضيفه تدريجيا. هسه نخلي دهن الحر، دهن حر حسب الرغبه انتو، اللي يعني اللي ما يريد دهن حر لا يخلي، اللي ما عنده دهن حر لا ماكو داعي، بس احنا نخليه على مود الطعم. طعم وريحه ينطيها كلش طيبه يعني، حتى تصير نكهه عراقيه مضبوطه. هسه نخلي الشكر يذوب، نخلي هذا المزيج هسه لازم يحمى، خليه يغلي نتأكد انه الشكر كله ذاب، وبعدين نتصرف. نخلي الطحين تدريجيا نرجعه. ننتظره يحمى. هسه حرك تحريقه خفيفه. طبعا دير بالكم من الخلطه، يعني لا تحاولوا يعني على كيفك اخلط فيها، لان حاره تروح تطفر على ملابسك شي تشويه. وتعال عمي شينه، ها سيف سامر والله قلت لكم الجدريه. ها نسيت فقره مهمه، الفرن تشغلون الفوق والجوه. طبعا فرن كهربائي، فرن مو غاز، الفرن الغاز ما يصير على مود تحكم درجه الحراره، لان درجه الحراره للدهينه هي سر النجاح مالتها. شغله كلش مهمه، تخلونه على 140 فوق وجوه، تشغلوهم سويه 140 درجه فوق وجوه لمده 90 دقيقه. طبعا الفرن تشغلوه وتحطوه على هاي الدرجات اللي قلت لكم عليها من اول ما تبدون تحضرون بالصينيه الحشو اللي قلنا عليها، اللي هي هاي، هذا الحشو مال الصينيه، هذا جوز الهند. انتو من تي تحضروها شغلوا الفرن على مود يحمل، على مود يكون الفرن جاهز. بس نخلص العجينه قبل ندخلها، العجينه لازم نخلصها من الطباخ قبل نحطها، نديرها على الصينيه تنزل بالفرن، ما يصير تبرد ابد، ما يصير تبرد. اهم شيء تلتزمون بالتعليمات اللي قلت لكم عليها، وراح تنجح عندكم الدهينه 100%، 100% راح تنجح. طبعا بلوندر كهربائي لا تستعملون، ما انصحكم، لان العجينه كلش ثقيله. اني شو اسمه جربت، حطيت بلوندر كهربائي وخربت اثنين. طبعا اول واحد خربته قلت هذا هو صيني تعبان، خله راح اجيب واحد اقوى من عنده. جبت واحد هم يعني قوي وغالي وماركه، وهم خربته بالعجينه، لان العجينه مالته كلش ثقيله، بس الايد اللي تنفع وياها. واني دائما هاي الدهينه تنطلب من عندي الاصدقاء هنا، اصدقاء يعني عزيزين علي ومعارفه، ما اقدر اقول لهم لا. تورطت لان مره سويت لهم اياه وكلبوا، دائما يطلبوها من عندي. خلي السكر يذوب، خليه يذوب زين. هنا هسه نبدي الدبس. نجي على الدبس. الدبس ما اقدر اعطيكم مقدار معين، ليش؟ لان كل ماركه مال دبس الها فد قوام خاص، يعني اكو خفيف، يعني التركيز مال الدبس كل ماركه والها. انا جربت مرات اجيب ماركه مال دبس
تكون شو اسمه يعني ثقيله، دبس حقيقي، عرفت شلون؟ الكثافه مالته عاليه، فيخلي منه قليل خاشوقه خاشوقتين يصير لونه هنا يطلع اللون. ومرات لا، دبس خفيف اخلي من عنده قلاصين يلا يمشي الحال. فعالشوف هسه راح اعلمكم شلون الشوف مالته. خلوها تصير قريبه للنسكافيه، يعني كلش قريبه للنسكافيه اللون مالتها. طبعا الزياده بالدبس عادي يعني ما راح تاثر. اكو ناس تحب الدهينه شقره، يخلون شويه دبس على مود تظل بيضه شقره، يعني لون قليل يحطون. انا بالنسبه لي الجماعه اللي داسينهم هاي الدهينه يحبوها لونها غامق، يحبوها لونها غامق، يعني يوصوني يقولوا لي غمق لنا اياها سويها غامقه مثل مال العراق، دهينه دسمه يردوها. وهذا لونها مثل ما تشوفون بعض، مثل لون النسكافيه صغير. طبعا هسه راح نخلي الطحين راح يفتح لونها شويه. هسه تشوفون نرجع ما تلف نحتاج دبس. خليه اهم شيء يحمل مزيج، خلي بين ما يحمل مزيج ارجع وياكم حتى الفيديو لا يصير طويل. اي اصدقائي شوفوا هسه بدا يفور، اول فوره اله نعطيه خلطه خفيفه. هسه بينا نبدي، هسه نبدي بالطحين ننزله ونخلط. نخلط هاي هنا يراد لها خلط. نبدي نخلط هنا. هسه نخلي الطباخ على انصى شيء، نخليه على الناصي. اهم شيء نخلط ما نعوفه، من هذا بس تتركوه الخليط يعني تلشع من جوا، فلازم نبقى نحرك بيها. خلصنا هاي الوجبه مال الطحين. هسه نخلي الشيشه الثانيه نفرغها، يعني طريقه سهله ما يراد لها كل شيء، ما يراد لها بس يراد لها تركيز. اهم شيء تضبط المواد، تمشي على اللي دا اقول لك عليه، لان الدهينه شويه صعبه بالبيت. هاي انجح طريقه الها، وصدقوني راح تجربوها راح تنصدمون من النتيجه، راح تصير اطيب من مال السوق. هسه خليه خلصت عندنا، كملت الطحين وخلصتها. شوف التايمر مال التليفون لا يخلص، انتبه عليه يعني. شوفوا بدأت تصير دهينة، بدأت تطلع ريحتها. هسه حاليا ريحة الدهينة اوكي عندي بالمطبخ. شوفوا القوام مالتها شلون صار، وعلى اللون مالتها نفس لون النسكافيه بالضبط. شوفوا وقلت لكم بالنسبه للون مالتها اكو ناس تحبها غامقه واكو ناس تحبها فاتحه. انت تتحكم بالدرجه اللي تريدها مال اللون عن طريق الدبس. اهم شيء نخلط صحيح. انا تعبت ايدي راحت، دائما الدهينه تعبني لان ثقيله. هسه تبدا تشوفوها انا اخلط بيها مبينه خفيفه عندكم بالكاميرا، بس هي ثقيله العجينه مالتها. اخ ايدي راحت. بقت 42 ثانية تخلص 10 دقائق. اسوي لكم الفيديو النهائي الختامي مالتها. شوفوا هسه خلصت عندي، شوفوا هذا القوام مالتها.